بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعد. من أعظم وصايا القرآن قول ربنا سبحانه وتعالى في سورة الأعراف: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. هل أصلح الله الأرض؟ نعم، والدليل على ذلك قول ربنا سبحانه وتعالى: قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. وقال تعالى: والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها. قال سبحانه وتعالى: ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا. كل ذلك أدلة على إصلاح الله للأرض، ولذلك جاء النهي: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. يعني أنا أصلحت لكم الأرض فلا تفسدوها بعد هذا الإصلاح العظيم من ربنا سبحانه وتعالى. والسؤال: كيف الإفساد في الأرض؟ هل هناك أنواع للإفساد في الأرض؟ نعم، تتلخص أنواع الإفساد في نوعين. النوع الأول الكفر بالله، فكل من كفر بالله فهو يفسد في الأرض. تمام؟ والدليل على ذلك قول ربنا سبحانه وتعالى: وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. هذا من أعظم أنواع الإفساد في الأرض، بل هو أعظم: الإفساد بالكفر والشرك بالله سبحانه وتعالى. النوع الثاني الإفساد بالمعصية. تخيل إن كل معصية نفعلها أفسد بها في الأرض؟ نعم. كل معصية يقع فيها إنسان يفسد بها في الأرض؟ نعم. والدليل على ذلك قول ربنا: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. ذنوبنا ومعاصينا هي سبب لانتشار الأمراض، وسبب لوقوع الزلازل والبراكين، وسبب للابتلاءات النازلة على الناس. كل ذلك بسبب الذنوب بما كسبت أيدي الناس. ولذلك كل طاعة نفعلها نحن بذلك نصلح في الأرض بفضل الله، ونعلي من قدرها ونكثر من الخير فيها والأرزاق فيها. وكل معصية نفعلها نكسر بها الفساد في الأرض عياذا بالله. ولذلك نحذر أن نكون مفسدين ونحن لا نشعر، كما هو حال المنافقين قال عنهم ربنا: ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. كانوا يفسدون بالأرض بأمراض في قلوبهم لا يعالجونها كالغل والحقد والحسد، بترك هذه الأمراض حتى انتشرت على ألسنتهم فضروا بها الناس وتعلم الناس من هذه الأمراض. ثم بعد ذلك يسعون في الأرض بإيقاع الفساد والمشاكل والبغضاء بين الناس. أسأل الله لي ولكم العافية.